كان هناك فنان يعني فنانين كثر عندهم أصوات جميلة لكن ما كيقيسوش كيف ما يقال. الفارق هنا هو بين الصوت الجميل وبين المغني وبين المطرب. فالصوت الجميل ممكن أن يستحسنه الناس جميعا عند استماعهم له، والمغني هو الذي يؤدي دور وظيفة تصبح على أساس وظيفة، أن الموسيقى تعزف وهو يغني ثم الموسيقى تجاوب وهو يغني. المطرب يختلف تماما على جوج الأصناف. المطرب هو ممكن يكون صوته كما ذكرت قبل قليل بدون مجهود بدون تكلف، ولكن يحاكي أرواح المستمع. وكما تعرفين أن الأستاذ محمد عبد الوهاب لم يكن يعني صوت باهر، ولكن مدرسة قائمة بذاتها ومدرسة كبيرة أعطت للفن ما لم يعطى في سابقه. لهذا إذا محدودية صوت الأستاذ محمد عبد الوهاب، حتى لا يقول الناس أنني قلت عبد الوهاب ليس صوت، إنما محدودية صوته لم تجعله يعني غير معروفا لأن صوته محدود، بل إبداعه التفاصيل الغنائية الأماكن التي يبدع فيها التي يعمل فيها بين قوسين التكنيك والخروج عن مألوفية الموسيقى وإعطاء صورة أخرى داخل كل قطعة، ألحانه، اختياراته، إضافته الألحان العربية لألحان يعني غربية. الذكاء الفني مطلوب لأنه حتى الشخص يكون عارف مثلا عارف الصوت ديالو، عارف كيف نقول المساحه ديالو، عارف شنو باغي يوصل من الصوت ديالو. هو الذكاء الفنان يختلف. واجب أن يكون الفنان ذكي ويدير بصمة طبعا، لأنه هناك أصوات تتشابه صراحة تتشابه. وفي نفس الوقت إلى مثلا إذا استمعنا إلى سهرة معينة في صوت يغني أم كلثوم مثلا، غنى قلبي أشاء كل جميل، وبعد أسبوع جت سهرة أخرى وقلت مع نفسك أنك تابعت سهرة وغنوا نفس البرنامج مثلا قلبي أشاء كل جميل، تحس على أن هناك تكرار في المادة وتحس تذوق مختلف عن الصوت. إذا الفنان من واجباته أن يعرف نقاط قوته ونقاط ضعفه، وأن يستعمل نقاط ضعفه على قدر مساحته الصوتية وعلى قدر تعبيره النغمي، على قدر فهمه للموسيقى. ربما الناس تحس بأن هذا صوته محدود ولكن أقنع وأبدع. هو مش محدود. أنا قبل ما قلت لكش صوتك محدود، أنا مش على قلت لك ملي كتكون كتغني واحد كيشوف فيك ما كيبانش أنه لا فهمتيني شنو لا فهمت. حتى اجابتي لم تكن على ما قلته في حقي، لا هي اجابتي تكون فهمت غلط ابدا. اجابتي كانت حول موضوع كيف للصوت يجب ان يتعامل مع صوته حتى يؤثر في المتلقي، لان في الاخير الموسيقى تذوق وروح، والناس لم تاتي لتتابعك فقط من اجل ان تتابعك، وانما هناك اشتياق للنغم، هناك اشتياق للروح. الطرب تسمع الطرب، جات تشوف احساس اشياء جديده. اذا دور الفنان هنا، وهنا دور الفنان كيف ما قلت الذكاء الفني، وايضا شنو البهارات ديالو، شنو البصمه اللي غادي. صحيح.